نكمل محاضراتنا lecture 3 GIT. عنوان محاضرتنا راح يكون إن شاء الله ingestion of food. احنا أخذنا المحاضرة الأولى والثانية وحكينا على طبعا anatomy والفيزيولوجي، وحكينا على التايبز الكنترول. أكثر شيء حكينا عن ال GIT شلون يصير الكنترول. كنا أكثر شيء نأكد عليه هو الأوتونوميك كنترول والهرمونال كنترول، وإن هنا محاضرتنا بأنواع الهرمونز اللي هي موجودة بالجي آي تي اللي هم الخمسة. خلينا نشوف هسه اليوم ingestion of food يعني شلون راح يصير والميكانيزم. تمام. طبعا عندنا اكو بنص المحاضرة فقرة أو تقريبا باراجراف راح أحذفه من المحاضرة، فانتبهوا وياي. Amount of food that person ingests is determined principally by intrinsic desire of food called hunger. هنا التريجر للingestion of food يعني اليوم أنا أريد آكل، فإيش قد يعني الفاكتور اللي هو يحدد لي أنا، أو يسمونه intrinsic factor اللي يحدد لي إيش قد أنا كمية الطعام اللي أقدر أنا أبلعه. هنا يعتمد أكثر شيء على الهانجر، إيش قد أنا أكون جوعان. فالtype of food that person preferentially seeks is determined by appetite. إذن الأبيتايت هي العامل الرئيسي اللي تخليني أنا أحدد كمية الطعام. ممكن أحد عنده loss of appetite، ممكن decrease appetite، ممكن لا اليوم أنا fasting فتكون يعني أنا راغب بأشياء أكلها هواية. This mechanism is extremely important for maintaining adequate nutrition supply for body and in relation to nutrition of the body. طبعا هاي سبحان الله هي موجودة هاي الميكانيزم حتى تحافظ إيش قد مقدار النيوتريشن سبلاي اليوم للبودي، إيش قد كمية اللي يحتاجها الإنسان حتى يقدر يعيش ويستمر. وهذا طبعا كله بفاكتور يعني هواية وميكانيزم اللي راح تحافظ على النمو الأنسجة، التشوز موجودة، إيش قد السبلاي نيوتريشن اللي هي الرئيسية للميكانيزم أوف فود انجستشن. شوفوا اليوم الفود انجستشن لازم من إحنا نبدي ناكل طعام نبلع راح يسوي ستيميليشن للفيغاس، واتفقنا من إذا صار ستيميليشن فيغاس نير يعني صار ستيميليشن للباراسمباثيك. معناها الستيميليشن الأوتونوميك نيرفس سيستم عن طريق الباراسمباثيك، يعني معناها هي دومينت بالجي آي تي، معناها راح تشتغل الجي آي تي. تمام، راح تتحرك الجي آي تي ومستعدة وتقول موجود اليوم فود، فلازم تبدي تشتغل. يعني إذا موجودة سايت أوف سكريشن هرمون سكريشن مهمة عندها تريجر إجا، يعني الفود معناها دخل وصل للستومك، ستومك صارت هنا بها ديستنشن، إذن راح تبدي الستومك تسوي سكريشن أول شي للجاسترين اتفقنا عليها. إذا موجود حتى الزيت يعني مثل موجود بروتين أو فشي، حتى الزيت سكريشن أوف HCl مثلا الأسيديتي زيتها، وبعدين تحاول يصير بيه دايجستشن ويتقطع الطعام ويتهيأ حتى يعبر المن للدودنم السكند بارت أوف جي آي تي، وراها يصير emptying of مثل الرسم هنا الموجود emptying of stomach إذا تحبون تطلعون عليه. ورا ما يصير emptying of stomach طبعا هنا نحاول إحنا من يصير emptying يعني اليوم stomach إذا صار بيها emptying راح الفود كله يروح للدودنم. أول ما يوصل للدودنم راح يصير stimulation للCCK اللي هو كوليسيستوكاينين، خاصة إذا كان فاتي فود. وراها راح يبدي إذا صار فاتي فود هنا راح يسوي والجي آي بي قلنا والجاسترين هنا حسب الموجود الطعام. إذا صار سكريشن بيهم هنا راح يسوي انهبيشن المن، تذكرون من قلت لكم يسوي انهبيشن للأبيتايت عن طريق الفيغاس أو الهرمون، وترجع هاي يعني فيجوس سايكل اللي هي يصير انترنسيك سيركت انهبيتد. وراها احنا راح يصير رأسا نشعر بالستايتي اللي هو الشبع، فنحس احنا بعد ما نشتهي الطعام. ورا ما يصير سكريشن للسي سي كي ويسوي انهبيشن للفيغاس والانهبيشن للسنترز اللي هي مسؤولة عن الانجستشن، فاحنا نكتفي بالطعام لهنا. اوكي، فهذا شوية يعني اطلعوا عليها. خلينا نشوف ميكانيزم اوف فود انجستشن. احنا راح نبدي عندنا شغلتين بالفود انجستشن حتى اقدر اليوم ابلع اللقمة، فاحتاج انه انا اسوي لها ماستيكيشن يعني تشوينج يعني مضغ امضغ اللقمة. بعدها انه انا ايش راح اسوي لها swallowing.
أو يسمونها ديجلوتيشن هسه تشوفونهم، اللي هو يعني يعني أمضخها masticated food يصير، بعدها يصير swallowed يعني يصير عندي swallowing يعني أبلعها، هذا صار food ingestion. ركزوا لي، خاف أقول لكم mechanism of food ingestion. أولاً mastication، طبعاً mastication ما راح يصير إذا ما تساعدني التيث، والتيث عادة هنا مصممة بديزاين فور chewing. عادة تكون الانتيرير تيث اللي هي انسيزر، تعرفون انتم الانتيرير تيث هي انسيزرز، بينما تكون البوستيرير اللي هي مولرز. الانسيزر تكون فائدتها تفيدني usually for strong cutting action، while posterior راح تكون provide grinding action يعني الطحن، grinding يعني طحن. All jaw muscles working together can close the teeth with a force as great as 55 pounds on incisor, while تقريبا هنا 200 pounds on the molar. شوفوا ايش قد الفرق بين المولرز، قوة المولر. Most of the muscles of chewing are innervated by هنا النيرف سبلاي. خاف أسألكم عن الchewing. nerve supply المسؤول responsible for muscles of chewing are innervated by motor branches of fifth cranial nerve اللي هو trigeminal nerve. chewing process is controlled by nuclei in brainstem. إذن السنتر، خاف أسأل دائما أنا أسألهم طلابي العام وأجيب لهم بالMCQ chewing process is controlled by brainstem. Stimulation of specific reticular area in brainstem taste center will cause rhythmical chewing movement. In addition stimulation of area in hypothalamus ممكن، يعني حكينا احنا قلنا ان vegetative function موجودة من القدالة، زين ممكن cerebral cortex hypothalamus، بس هو الرئيسي. زين شلون يصير chewing process؟ عن طريق chewing reflex اللي هي شنو chewing reflex؟ presence of food bullets of food، هاي اللقمة موجودة بالماوث، ويعني وجود هاي اللقمة هي راح تسوي لي initiate reflex inhibition of muscle of mastication which allow the lower jaw to drop. يعني تسوي يعني presence of food راح تخلي الجو joint هذا to drop. This action automatically raise the jaw to cause closure of the، يعني وجود شلون نبدأ نحرك احنا يعني الماوث مالتنا، بس تدخل اللقمة راح يصير يعني نلاحظها واحنا جزء، يعني أحدكم ينتبه إنه بس تدخل البولس أوف فود للماوث إحنا راح يصير دروب مال جو، هذا راح يسبب closure of teeth، وراح تبدي هنا عملية الكاتينج وبعدين الجريندينج. زين وهاي بالعكس راح تنعاد، هاي يصير بها repetition يعني again and again حد ما إحنا تخلص عندنا. It's important for digestion of all food but it is especially important for عادة إحنا عندنا some type of digestion. دائما نسأل إحنا بداية الدايجستشن راح يصير بالماوث بس يكون little مو هواي، especially خاصة للفروت والraw vegetable because they have indigestible cellulose membrane around their nutritional portion that must be broken before the food can be digested. يعني يبدي نوع من الدايجستشن هضم يصير داخل الماوث واللي هو first site for digestion، بس يكون يعني من النوع الخفيف، تكملة الدايجستشن يكون بقية GIT. Chewing aids the digestion of food for another simple reason. Digestive enzymes act only on the surface of food particles. احنا نعرف انه الدايجستشن من يريد يصير على من؟ يصير على السيرفيس اريا، يعني يبدي تجي الانزيمات تروح للبولس اوف فود، وخاصة هسه الفروت والفيجيتابلز تروح على السيرفيس اريا مالتها، فهو يعتمد على شقد الريت مال الدايجستشن شقد راح يصير اعتمادا على التوتال سيرفيس اريا اللي exposed to digestive secretion. فيصير يعني بس بالبداية شو جاي تفهمون يعني انه البولس اوف فود الداخل الماوث اللي السطح مالته السيرفيس مالته راح يكون ممكن يصير بيه digestion بس هو ما يكتمل، باعتبار انه يعني على السيرف تبدأ تقطعها صغيرة ويصير بيه شوية digestion، بينما هي راح تكون تتكمل لأنه هو هنا التايم همين وراح يصير swallowing، وما يعني هاي الفترة البسيطة اللي يصير بيها chewing راح يصير بيها digestion والريت راح يكون قليل. هذا أول
واحد اللي هو chewing reflex أخذنا بيه، ما دام chewing معناها بيه digestion بس يكون قليل. زين خلينا نشوف ال swallowing شنو. ورا ما كملنا إحنا دخلت البولس أوف فود وصار بيها chewing وصار بيها معدل قليل من الدايجستشن، ورا ايش راح يصير بيها؟ أكيد يصير بيها swallowing. ال swallowing هي complicated mechanism principally because pharynx subserve respiration and swallowing. مشكلة ال swallowing وعادة اللي يصير بيهم هسه دائما يجونا عندنا دائما يصير choking، وخاصة الأطفال يعني من مثل بالعامية احنا نقول يشرق، لأنه هنا الوي مالت الماوث موجود عندي الفارنكس اللي هو أوروفارنكس والنيزوفارنكس، فهنا نصير complicated mechanism. فالفارنكس is converted for only few seconds at time into a tract for propulsion. شوفوا خلال few seconds لثواني معينة تقفل النيزوفارنكس حتى تسوي له propulsion of food. propulsion يعني تدفع الفود. It is especially important that respiration not be compromised because of swallowing. شوفوا احنا خلال فترة البلع احنا ما نتنفس، هاي دائما يعني معلومة خذوها، ينسد الريسبيريشن عندنا. زين خلينا نشوف السوالوينج يمر ب3 stages. أول واحد voluntary stage، ثاني pharyngeal stage، والثالث راح يكون esophageal stage. هاي هي محاضرتنا راح نحكي على ذول الستيجز ودائما أجيبها. الفولنتري ستيج اللي هو شنو فولنتري ستيج؟ يعني أول ما تبدأ البولس أوف فود بالماوث أنا راح أبدأ أسوي لها chewing وجريندينج وكاتينج. زين ورا ما سويت لها أنا chewing راح يجي وراها الفارنجيال ستيج اللي هو involuntary and constitute passage of food through pharynx into esophagus. يعني هي بعدها اللقمة أنا شو أسوي لها swallowing يبدي يعني الفولنتري ستيج أنا أول ما بديت لها صارت لها chewing وجريندينج وكاتينج، أنا أبدي أحاول أدفعها اللقمة البروبلشن أوف فود، فدفعت اللقمة صار هذا فولنتري ستيج. بعدها من تدخل الفارنكس هذا شوي هاي الثواني هذا يعتبر انفولنتري، يعني أنا ما أعرف بيها وين هي راح تروح، مفروض هي تكون انفولنتري. الستيج الأخير اللي هو اسوفيجاس أو اسوفيجيال ستيج اللي هو another involuntary stage. طبعا أنا ما راح أدري إنه هو إيش راح يصير بالاسوفيجاس وشون راح يصير البروبلشن أوف فود وشون راح توصل، هذا بعد أنا ما أعرفه لأنه هو involuntary stage. ركزوا لي وياي على هذا الرسم. ال A راح تكون bolus of food is pushed، شوفوها into back of oral cavity by pushing the tongue against palate. هنا البالت لازم ينسد. البي راح تكون النيزوفارنكس قلت لكم sealed off لازم تقفل، واللارynx is elevated فيسوي enlarging the pharynx to receive food. pharyngeal sphincter هنا contract sequentially squeezing food into esophagus. والبجلودس أكيد هنا راح تكون closed. آخر شي الفود bolus of food moves down the esophagus by peristaltic contraction. طبعا هنا البول اوف فود تندفع خلال الاسوفيجس عن طريق البريستالسيس، واحنا قلنا الجي اي تي. الفولنتري ستيج وين فود خلينا نشوفه شنو هو. when food is ready for swallowing it is voluntary squeezed or rolled posteriorly into pharynx by pressure of the tongue upward and احنا نحرك التانك أعلى وأسفل حتى تندفع اللقمة، هذا يسمونه voluntary. بينما involuntary pharyngeal stage اللي هو البولس of food enter posterior mouth، بعد أنا ما راح أدري بيه وراح يروح للفارنكس. هنا أنا يقول راح يصير opening الفارنكس اللي هو oropharynx، بينما هي راح تسوي قلنا شنو تسوي closure للنيزوفارنكس حتى تعبر. طبعا هي هاي reflex اللي هي تروح للبرين ستيم حتى نشي series of autonomic يعني اكو اوتوماتيك يسمونها pharyngeal muscle contraction اسفله. هذه الاوتوماتيك series of automatic pharyngeal muscle contraction هاي ما مطلوبة من عندكم للاطلاع، اللي يحب يقراها انا راح يعني لا مجرد رؤوس اقلام لانه هي واضحة بتصير صعبة عليكم وانا اريد احذفها. فالinvoluntary pharyngeal stage نعرف احنا الفود عندما يوصل يعني وصل هو للبوستيريور ماوث اند فارنكس، هنا راح يكون تبدي initiating
epithelial swallowing receptor area اللي هي راح تسبب لي الأوبننج مال بالرسم. وتقريبا هو واضح من هنا شوفوا bolus of food هي راح تسوي هنا closure للنيزوفارنكس بينما تصير opening للأوروفارنكس حتى يعني تصير شوية معبر حتى يوصل للإسوفيغاس ويكمل الفود. وطبعا هذا هي النقاط، هاي النقاط راح أحكيها هي للإطلاع فقط ما تحفظوها. يقول soft palate pulled upward to close posterior nerves مثل ما قلنا. Palatopharyngeal fold on each side of pharynx تنسحب medially لأنه هي ما مطلوبة. Vocal cord is strongly approximated and the larynx is pulled upward and upward movement of larynx lift the glottis out of the once the larynx is raised and هنا راح يبدي يصير بي relaxation وهنا راح تكون تمام. هذا الفارنجيال ستيج. الاسوفيجيال stage of swallowing involve two types of peristalsis هي primary و secondary. الاسوفيجاس من وصل الفود للاسوفيجاس هنا الاسوفيجاس راح يعتبر يصير conduct food ممر حتى عبور الفود يكون rapidly من الفارنكس للستومك. What's movement organized specifically for this function? Esophagus normally exhibit two types of يعني peristaltic movement اللي هي primary اللي هي continuation of peristalsis wave اللي هي بدت أصلا بالفارنكس وراح يصير بيها تستمر خلال. طبعا هاي الويف تكون passes all the way from pharynx to stomach in about 8 to 10 second food swallowed. شايفين احنا عملية من نريد نبلع لقمة تكون سريعة فهي بسرعة ما تكمل 10 ثواني توصل للستومك. Food swallowed by a person who is in a bright position usually transmitted to lower end even more rapidly than peristaltic wave itself in about 5 to 8 seconds because of additional effect of gravity. هذا الجرافيتي كلش مهم لذلك احنا دائما سبحان الله حتى النصائح الموجودة اللي هي دائما يكون أكل الطعام بالأبرايت بوزيشن مو بالسليبينج لأنه هنا تأثير الجاذبية يخلي الأحد ما يصير بيه لا suffocation لا choking زين ما يصير بيه أي اختناق ما تعبر لأنه تأثير الجاذبية هي تسحب الفود للستومك. إذا البرايمري peristalsis فشلت to move all food that has interstomach secondary peristaltic wave a result from distension of esophagus itself by retained food. This wave continue until all food has empty. يعني نبدي عمليات تبدي يعني الأولى تكون من يبدي الطعام وتكملة الفرنجيال والثانية السكندري اللي هي راح تكون إذا فشلت البريستالسيس يعني الويف الموجود. فيقول هنا موجودة أكثر شيء initiated partly by intrinsic neural circuit in myotonic plexus اللي هي تبدي بالماينتريك nervous system partly by reflex اللي بيبدي بالفارنكس. تقريبا هي شنو الأشياء اللي راح تصير بالفارنكس راح تتكمل بالإسوفيغاس and then transmitted upward through vagal efferent fiber to the medulla and back again to esophagus through glossopharyngeal كلش يفيدنا من السوالوينج والvagal efferent musculature of pharyngeal wall and upper third of esophagus is striated muscle. هاي بالانتم تعرفونها وهي مهمة. في البريستالسيس هنا راح يصير ب this region are controlled by skeletal nerve impulse from glossopharyngeal and vagus nerve. يعني البريستالسيس ويف الموجودة بهاي المنطقة اللي striated muscle عادة تكون هي skeletal muscle لأنه هي تحتاج هنا contraction قوي حتى تدفع البولس اوف فود اللي داخله فتكون عن طريق الجلوسوفرنجيال فيجل. بينما lower third of esophagus musculature تكون smooth but this portion of esophagus همات راح يكون nerve supply مالته control by vagus لكن هنا مو الأكشن بس للفيجاس لا هنا راح تكون ماينتريك بلكسس بيها دور اللي هو مثل ما اتفقنا احنا انتريك نيرفوس سيستم يعني موجود الماينتريك بلكسس. لذلك البيشنت اللي يصير عنده هاي انتبهولي عليها اذا صار كاتينج للفيجاس نيرف البيشنت هنا
شايفين انتم اذا صار هو كاتنج للفيغاس نيرف راح يبقى عنده نوع من السوالوينج ريفلكس، يبقى ممكن ايام. ليش؟ لأن الماينتريك nerve plexus of esophagus become excitable even after several days to cause strong secondary peristalsis wave even without support from vagus. حتى ما تحتاج الفيغاس نيرف هي تبقى، لأنه راح تعتمد على اللوكال اللي هي ماينتريك نيرف، اللي هي خاصة قلت لكم إياها انتريك نيرفس سيستم، يعني موجود خاص نيرفس سيستم خاص فقط، شلون الاس اي نود بالهارت. لذلك يقول هنا therefore even after paralysis of brainstem swallowing reflex، يعني اليوم الفيغاس مضروب، يعني swallowing reflex اللي هو glossopharyngeal والفيغاس البرينستم كله مضروب. food feed by tube or in some other way into esophagus still passes readily into stomach. patient يجونا سي في اي مرات مضروب البرينستم عندهم، ومن نحط لهم فود باي ان جي تيوب نيزو جاستريك تيوب، بس هو يوصل للستومك. ليش؟ لأنه موجودة انتريك نيرفس سيستم، ما أحتاج للإسوفيغاس. هاي زين. آخر موضوعين عندنا اللي هما function of lower esophageal sphincter اللي هو يسمونه جي اي سفينكتر جاسترو اسوفيجيال ريفلكس. شنو هذا السفينكتر؟ وين موجود؟ يقول عندنا بالإسوفيغاس بالlower end of esophagus موجود تقريبا منطقة 3 cm above its junction أو juncture with its stomach. circular muscle function on the broad lower esophageal sphincter called gastroesophageal. يعني هاي المنطقة اللي قريبة التقاء والجنكشن مالت الإسوفيغاس وهي الستومك منطقة 3 cm، هي تكون tonically constricted with intraluminal pressure at this point in the esophagus about 3. هذا ايش قد البريشر هي تصير بها contracted in contrast to mid portion of esophagus which normally remain relaxed. عادة تكون هاي المنطقة آخر منطقة في منطقة التقاء الجنكشن مالت الإسوفيغاس وهي الستومك، تكون هاي المنطقة tonically constricted دائما تكون متقلصة، عكس الميد بورشن اوف esophagus يكون relaxed. When peristalsis swallowing wave passes down esophagus of يعني هاي اللي يسمونها receptive relaxation of lower esophageal sphincter occur ahead of peristalsis which allow easy propulsion of the swallowed food into stomach. Rarely sphincter does not relax. زين. satisfactory result in condition called achalasia. شوفوا هاي المنطقة تكون tonically constricted، يعني دائما تكون ما تصير relaxed حتى بس هي من يوصل الفود إلها يصير بيها opening ويصير بيها relaxation حتى تسمع عبور الفود من الإسوفيغاس للستومك. لكن إذا صارت هاي السفينكتر ما صار بيها relax satisfactory، يعني بقت شنو؟ بقت tonically constricted، تنطيني condition يسمونها achalasia. هذا البيشنت يجي يصير closed esophagus كلش بطيء، طبعا هو مو closed يعني exactly بس هو absolutely لا partially، بس هو من يسمونه الانسداد اللي راح ما يسمع، يعني مو بسهولة يصير بيه relaxation. ليش؟ لأن الستومك secretion is highly acidic and contain many proteolytic enzyme. لأنه هنا شوفوا اللور ثيرد مالت الإسوفيغاس عادة يكون اتصاله ويا الستومك، والستومك مشكلة الستومك إنه السكريشن مالتها ما حد يتحملها إلا هي، لأنه هي عندها يعني تعادلها بسكريتين. إذا صار regurgitation للستومك السكريشن ورجعت للإسوفيغاس هنا راح يسوي لي شنو؟ يسوي لي esophageal ulceration. فيجي البيشنت عنده جيرد ويقول لك دكتورة أنا ما أقدر ما أقدر عندي هارت بيرن يجي. زين. فهنا ايش راح يصير؟ لذلك يكون اللور اسوفيجيال سفنكتر يكون تونيكلي كونستريكتد. فالتونيك كونستريكشن في اللور اسوفيجيال سفنكتر راح يمنع لي الريفلكس مال stomach content into the esophagus except under abnormal condition. طبعا اكو كونديشن راح يصير به ريلاكسيشن مال هذا السفنكتر، فيصير شنو؟ يصير regurgitation براحتها، الجاستريك سكريشن براحتها تعبر للإسوفيغاس، وهنا البيشنت راح يجي طبعا خطية يجي vomiting، وخاصة الفوميتنج تعرفون منين تعرفون إنه الفوميتنج مال جاستريك سكريشن. بيقول لك دكتور أنا دائما يكون أسيدك تيست
وما أقدر أنام، وهي هاي المشكلة كلها إنه سببها إنه اللور esophageal sphincter يكون not tonically constricted ويكون relaxed. Additional prevention of esophageal reflux by valve-like closure of distal end of esophagus. إحنا الميكانيزم مات هذا اللور esophageal sphincter تكون يشتغل مثل الفالف. شلون مثل الفالف؟ هي هاي الفائدة الثانية حتى تمنع الأسيدك الجاستريك سكريشن حتى تعبر. أولاً إنه هو يكون تونيكلي كونستريكتد مثل ما اتفقنا وما يفتح بسهولة. زين، ثاني شغلة إنه هو يشتغل مثل الفالف. يعني الفالف شنو شغله؟ إنه يعبر الأشياءات اللي هي راح تمر من يمه، بس ما يسمح لها رجوعها another direction، ما يرجعها. ليش؟ تفيدنا مثلا إذا اليوم زاد عندي، معناها أنا كل ما يزداد عندي الانترا abdominal pressure esophagus inward at this point راح يتأثر. يعني بالكافنج بالسنيسز، يعني اليوم أنا أعطس زاد الانترا، يعني صار عندي هنا والكافنج يزيد الانترا abdominal pressure، راح يصير pushing للدايفرام. مشكلة ذني، معناها كل ما أنا سنيزنج كافنج جوكينج، إذا صعدت بمرتفع أو صعدت مثلا طيارة أو فشي صار أريد أتنفس بصورة قوية، هنا راح يكون يصير الانترا abdominal pressure thoracic cavity هنا راح يتحرك. معناها إنه كل الأسيدك سكريشن راح تعبر بسرعة، ترجع رأسا بكل موقف من مواقف الحياة يرجع بسرعة بيها الأسيدك الجاستريك سكريشن سوري. فهذا الفالف لايك closure of lower esophagus help to prevent high intra pressure abdominal pressure from forcing stomach content backward into the esophagus. ما تخليها تعبر الستومك content وترجعها للإسوفاجس. Every time we walked, coughed, breathed, we might expel stomach acidic into esophagus. معناها إحنا هاي الفائدتين اللي هي tonically constricted مو بسهولة يصير بيه relaxed، والشغلة الثانية إنه يشتغل كفالف لايك. هاي دائما يعني أنا أحب أسأل هالطلاب هاي characteristic feature of lower esophageal sphincter. تركزوا لي على ال stages of swallowing وال characteristic of lower esophageal sphincter، وإن شاء الله ألتقيكم بالمحاضرة القادمة.